السلام عليكم ورحمة الله. تستمر قيادة مخيم الرابوني بتندوف في ممارساتها القمعية الرامية إلى تركيع سكان مخيمات تندوف وإجهاض كل محاولات الاحتجاج والمطالبة بأدنى الحقوق. هكذا تضاعف هذه القيادة الإرهابية ممارساتها اللا إنسانية من خلال إطلاق الآليات القمعية للتنكيل بالصحراويين العزل كلما تطلب الأمر ذلك. هكذا سجلت مخيمات تندوف على مدى الأيام القليلة الماضية ارتفاعا مهولا في استعمال القوة المفرطة من قبل عناصر قوات البوليزاريو التي جلبها الإرهابي إبراهيم غالي مما يسمى بالنواحي العسكرية لكبح الغضب المتنامي بين الشباب المخيمات، خصوصا في الآونة الأخيرة بعد تردي الأوضاع المعيشية بسبب الحصار العسكري الذي تفرضه قوات حرس الحدود الجزائري بالتنسيق مع أفراد من البوليزاريو. قامت قيادة هذه الناحية العسكرية الثالثة للقوات الجزائرية بإخضاع هذه العناصر تاع البوليساريو لتدريب خاص قاعدة بشار العسكرية. هذا التدريب يتعلق بطرق آليات التعامل مع المظاهرات وسبل القمع ديالها. للإشارة أنه من بين الأحداث اللي تم تسجيلها في الآونة الأخيرة هو ما وقع يوم الثلاثاء الماضي بمخيم الرابوني، حيث هاجمت مجموعة عسكرية تابعة لجبهة البوليساريو الانفصالية يطلق عليها اسم 21 شاب اسمه الحسين بريكا، كان في الطريق نتاعو للمخيم قادم من المنطقة العازلة، حيث تم تعريضه لأبشع أنواع التعذيب والتنكيل بعدما تم احتجازه داخل تكنة عسكرية على الحدود الجزائرية، في حين سمح لابن واحد القيادي بايا الشيعة الذي كان برفقته بالدخول للمخيم دون اعتراض. وقد نتج عن هذا التعذيب كما سبق الإشارة إلى ذلك في مجموعة من وسائل الإعلام نزيف بالكبد استوجب نقل هذا الشاب الحسين للمستشفى العسكري الجزائري بتندوف في حالة شبه غيبوبة. الحديث تكرر نفسه مع الشابين سليم ياربي وعلي ديجاعة اللذين كان بصدد مغادرة المخيم باتجاه المنطقة العازلة حيث يقطن الأهالي نتاعهم، إلا أن مجرمي هاد الفرقة 20 أو 21 منعوهما بالقوة من المرور وعرضوهما لتعذيب وضرب مبرح نتجت عنه مجموعة نتاع الكسور. يحدث هذا في وقت تعتصم فيه العائلة نتاع الشيخ ستيني مقر ما يسمى بوزارة الدفاع احتجاجا على الحكم على المدعو محمد صلاحي ب5 سنوات سجن نافذة بتهمة الاتجار في المخدرات إثر واحد المحاكمة عسكرية غير قانونية تفتقد لشروط القانون ولشروط المحاكمات العادلة، الأمر الذي دفع العائلة تحت صلاحي إلى الوقوف أمام إدارة الجبهة، إلا أن القوات تاع 21 سيئة السمعة وسيئة الذكر تتدخل كل مرة لترهب وترعب وتفرق بالعنف. كردة فعل على هذه التجاوزات الخطيرة هاجم شباب مخيم العيون مقر ما يسمى بالدرك الوطني، حيث استولوا على سلاحين من نوع كلاشينكوف وقرابة 30 رصاصة، بينما لاذ أفراد درك الجبهة بالفرار تاركين السيارات والوثائق العسكرية خلفهم. ولا تزال جبهة البوليزاريو حسب بعض المصادر حتى حدود اللحظة عاجزة عن استرجاع قطعتي السلاح والوثائق العسكرية المفقودة، بينما توعد شباب آخرون في واحد التسجيلات صوتية وتم تداولها في تطبيق الواتساب بتكرار هذه العملية. للإشارة أن هذه 21 تتكون من مجموعة من الشباب المنحرفين مهمتهم إثارة القلاقل الشغب بالمخيمات قبل أن يقوم
قائد درك البوليزاريو باتفاق مع مسؤولي المنطقة العسكرية الجزائرية بجمعهم بداية 2019 وإرسالهم للقاعدة الجوية بمدينة بشار الجزائرية، حيث قضوا 3 أشهر من تدريب على طرق تفريق المظاهرات والتأديب وغيرها من أنواع القمع. للإشارة أيضا بأن هذا الوضع أصبح لا يطاق في هذه المخيمات نتاع نهار. تزايد البطش نتاع قيادة البوليزاريو ومعهم عسكر الجزائر هكذا، وكنتاج لهذا التضييق وهذا الخناق اللي أصبح مضروب على السكان الصحراويون العزل بمخيمات العار. أعلنت العديد من القبائل داخل المخيمات عن عزمها عن عقد اجتماعات في ظهر هذا الأسبوع لدراسة الرد على كل هذه الجرائم المتكررة لأفراد عصابة قيادة البوليزاريو الوحشية التي باتت تبطش دون مراقبة ودون حاسب، بل إن قيادات وازنة توفر لها المحروقات السيارات لتواصل ولتسهل لها مأمورية التعذيب والتنكيل بكل وحشية سكان العزال. هكذا تحول مخيم تندوف أو مخيمات تندوف إلى سجن كبير يهان فيه الصحراويون كل يوم، يتعرضون لأبشع أنواع الإدلال، يستعبدون، ينكل بهم على الأراضي الجزائرية بعيدا على رقابة العالم، بعيدا على أعين الإعلام العالمي، بعيدا على أعين الجمعيات الحقوقية المهتمة، وبمباركة من جنرالات الموت بقصر المرادية دون أي إدانة أممية أو استنكار من قبل الهيئات الحقوقية الدولية. وشكرا جزيلا.